Azul fell-awen, ay Iqbayliyen a Tiqbayliyin, s umata anda ma tellamt. Tagi ɣef ɛeggu kan, juste c'est une gifle à un certain Kabyle Kabichou algérois qui s'est acharné envers Leqbayel et envers Imaziɣen. Moi, moi, je vous emmerde. Moi, أنا نكرهكم، أنا نكرهكم، أنا نكرهكم. Pour vous dire, moi je suis kabyle. Hein. Moi, je suis kabyle aussi, je suis kabyle d'Azazga. لا لا kabyle d'Azazga. Puisque vous êtes kabyle d'Azazga, pourquoi tu présentes ton nom, ta famille? De quelle famille d'Azazga? Moi je suis d'Azazga d'origine. Hein? آه كان يتكل. قول لي، قول لي وعلى ما واش من الفاميليا تاعك؟ ولا بلا الهضره باطل، الهضره في فيسبوك هدر كيما حبيت، سب كيما حبيت، dites ce que vous voulez، كيما يقول يني داينيك يا هو incroyable. اي اي اي، c'est malheureux. الا راك الصح من عزاز كاع ولا من بلاد قبايل، الا راك الصح، كيما يقول ال proverbe تاع معتوب، كيما يقول ال proverbe تاع معتوب، لكن تغادي الزريعة دمغي دناني مزورة ورو من غسوا ياكي ورو من غسوا سوا نشتا أما أم شبابك ذي الزيني يغالي يسعد الشماسة كيما نتايا الشماسة كشيني الشماسة يستني يتبردينش تاغشتاكي معلوم. تقصد غير سولفتي، تقصد غير كيني نور الدين تحمود، avec tout mon respect، كل يوم يوالي ثكنيس يهوا كيني وما c'est comme ça. كوني تنادي تاذ تمور تقباليت، l'erreur est humaine، l'erreur est pardonnable، le Dieu pardonne. نكوني نوغال ونتسمي حالة، alors c'est trop. L'erreur est humaine، il faut oublier le passé. ما تبغى نبغى الصح تاذ تمور تقباليت القبايل وقلت دي برا مسلاينا كان هكا، خاطر ما نسمعش ما نسمعش les erreurs خموا خموا خموا. يظل وبريد يساون القبايل فلانا يظل وبريد يساون هو ربي ينظم المكتوب أفزاني فدنا تشاون نكوني ور نبيض المراهو يا دا زمان تما ولات نوا غادي رجل ورنا في ليزلي ظفرت نكوني خلفا غير داكو. نظلب ربي نرجع تلويت، نظلب ربي، نظلب ربي نرجع تلويت، نبدا ام جدرا فزرو الزيغ ما كل شيء ذا قرو الدوق شاش ذا bouger، activer، اقذش تاذوكلي هاتا وقلت لي باثني كان كثير دور لاقي ما هنا ذا مشي يلسد تا تشابونت verte، تشابونت كي verte يرنا داك بوض ولا ذاك بوض نشتوا اني سار ما تيجم دي صون غاميك وهلا غلين كمقرض مغار خاص غلين وهلان معليش. انا يكوماسيون بعد انا من عزوز انا نكرهكم القبايل، انا نكره القبايل، نتوما هكاك، انتوما دائما مشوشين، انتوما تعرفوا غير تكسروا، انتوما ما تفوتيوش، انتوما هكا انتوما هكا. ويا ما تغادش الصح قبايلي اذا راك الصح قبايلي ويا يا على بالك ولا رانا نكسروا ولا رانا معارضين منذ السنة 62. راك يتيم للغة أمك وما على بالكش يا سي الكابيتشو، vous êtes orphelin de votre langue maternelle. ذا فوجيل تثليث كماك يتقرض إلى الجريك، بقيت يتيم للغة أمك في هذه الجزائر، وبديت تقول انا نحترم الجزائر. نحترموها كاع، كنا نحترموها كاع، كنا كما يقول national في قناه كاين national الصرف كنا voilà. المهم on est tous des nationalistes avant toi افورورو. نهار كي شفنا جميع الابواب مغلوقه على الامازيغيه والقبائليه تما obligatoire تروح tu vas choisir le chemin de l'indépendance de la Kabylie. واش بيه؟ واش عندك باب؟ راك برد القلب ولا ما عندكش القلب ولا vous êtes juste un tube digestif، t'as pas de cœur. واش بيك وتقول à la fin تقول باش نقول لكم انا je m'ignore pas، زعما نكر غير ما بلي je m'ignore pas que je suis kabyle. انا دمي قبايلي. انت دمك قبايلي قبايلي، انت دمك قبايلي. باش نقول لك الخرا واحد قبايلي حر ما تلحقوش. إيه، باش تلحق باش يكون دمك قبايلي حر، يحب لك كيما تقولوا نتوما اللي يحب لك، يحب لك يطبطب كيما راكم تهضروا بالكلمات هذو. إيه يا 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 دمي باش يقول انا الجزائر بلادي، انا ندافع عليها، زعما نحافظ عليها. والاصاله تاعك ما تحافظش عليها افورورو. الاصالة تاعك، الاصالة تاعك، الاصالة تاعك، الامازيغية تاعك والقبيليه تاعك، ها هذيك ما على بالكش، نسيتهم parce que اي مشات تشكا تاع العربيه. المغناطيس، المغناطيس، triangle des Bermudes، اللغة العربيه، المثلث الجاذبية كما يقولوا له بالعربي، triangle des Bermudes، اللي طيح تما بقاو على خير. ça y est، il est devenu arabe، il sera fier. un berbère qui tombe dessus، ça y est، il va devenir arabe ويضحك، il sera fier، غادي يتصلصل. يا ربي، الناس كيما نتايا، بالك تعاود تقول انا دمي قبايلي، وبالك تعاود تقول انا دمي قبايلي ولا انا اصلي قبايلي ولا أنا. ملي بديت la vidéo، puisque tu t'adresses aux Kabyles، راك تهدر القبايل، tu parles kabyle، راك تهدر القبايل، وانا ماشي بالقبايليه اللي راك تهدر معنا، وانا ما هدرتش معانا بالقبايليه هكا. regarde mon intelligence فورورو، puisque راه وانا هدرت. pourquoi vous avez parlé en français et en arabe؟ hein، non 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 non، درت la vidéo، هضرت قبايلي، puisque راك تقول راني دمي قبايلي هكا، هدر بالقبايليه. حتى كلمة ما خرجت من فمك قبايليه. اول ودي في غير ديميك قبايلي وتقول اني قبايلي حر. من جاي يقول انا قبايلي حر، انا قبايلي في الاسل. ما تحكي لي ما نحكي لك. قولي بارك واش الكلام اللي راه يخرج في فمك، واش الكلام اللي راه يخرج في فمك. الا راك قبايلي ولا امازيغي، تخرج في فمك امازيغيه ولا شاويه ولا تركيه ولا قبايليه. الا في فمك تخرج ال français ولا l'arabe، surtout l'arabe، إيه هذا جحموم. انا ما نسبكش، moi je respecte tout le monde. سليمان عزم، تعرف سليمان عزم؟ نغني لك واحد الاغنية تاع سليمان عزم كيما انت يا هذوك. الاغنية هذو، الاغنية هذه دارها سليمان عزم على شي ناس كيما انت، شي قبايل كيما انت. هلكنا غي مساسن نحصل جراسن نتخلي صينور نخدم الزوخ الزوخ ذي المشمل، الزوخ الزوخ ذي المشمل، الزوخ ذي الهدرة باطل ولاش فلاس الخلاص. الزوخ الزوخ ذي المشمل، الزوخ ذي الهدرة باطل، الزوخ ذي الهدرة باطل ولاش فلاس الخلاص. ما تخلص والو، راك وحدك في الدار، ها راك تسب، راك انكره انا هكا انا هكا واحد. اروح لعزاز قاتران، اروح البلاد قبل وري قول انا هو اللي سبيتكم. اروح تران قريت قريح ديدي، ما تقدرش. بالك ديني يماك، بالك وقا ما سبيتكش نتايا. هذه الكلمة تاع فلاق كي قال بالك ديني يماك، s'il y a un maître pyramide qui rentre chez nous، on vous coule. ما سبيتكش، ما رانيش موالف نسب، c'est pas pour toi ce mot، فهمتني؟ هلكينا غي مساسن، نحصل جراسن، نتخلص نور نخدم كل سن مالاسن، قمان تحسن الدن ذي عربوبان ورنو ورفاقن تعرف سيثني جبذن المغناطيس longue désherbage contagieuse plus que le coronavirus. أثنطاض هذا الجيض أثنطاض هذا لازوق ندد حدوق ثاني ميرث نوان partagez في لمان أفرورو هاي يا c'est malheureux.